عليكم خوتنا، ولينا مع eFootball 2024. شو عطاونا تسعة les joueurs، نقدروا كما يقولوا فيفا تسعة les packages. Bon، نبداو هذه الاولى. بسم، شوف، عندنا هدية partner clubs، عندنا وحدة، وعندنا هذه كوبا امريكا وحدة، وعندنا هذه مش شنو هذه تاني وحدة. وش عندنا؟ وعندنا هذه ايطاليا league، وهذه باكي يطيحنا كاش اسطورة ولا مليح. وعندنا ال super league هذه تاع الترك، عندنا وحدة تاني. نقولوا بسم الله ونفتحوا الاولى، غنشوفوا واش يطيح لنا ان شاء الله. مش برك مشي ثلاث نجوم، يعني شحال؟ خمس نجوم يا درا. واش بك موسيالا؟ لا. ولا مليح وماشي مليح، معليش. نشوفو ال deuxième، كوبا امريكا، هادو ما يهموش، هادو ما خلينا منهم. شوفوا هادي تاع الطاليان، اوه تاع الطاليان، شوفوا بالك ما يطيح لنا. طاليان باين ثلاث نجوم. هاك شو هادي التمسخة اللي ما نحبوش انا. نشوف هادو تاع الترك، هايا ماشي ثلاث نجوم يعني. خمس نجوم. شكون هذايا؟ جيتسون. شكون هذا جيتسون؟ وين يلعب هذا؟ يا فلوس نسحقو مليح. شو عندي 140، نقدر نزيد وحدة تاع هادي تاع الطاليان هادو، كش ما يطيح لنا هادو ما تاع الطاليان. نصرف هذيك 140. هيا بس شو راني صرفتها، دوك نشوفو باك فيها. طاليان خمس نجوم. شكون؟ استغفر الله. تيوي ندخلو نلعبو les divisions، niveau six، division 6. سيو في هاد الحلقة نلحقو division 5. نديرو الصيف، ندخلو. Bon، كيفتي كي جبت مولر، عدلت عليها، درت مولر هنايا ودخلنا هرنانديز منه. شوفو contre l'équipe تاعو هدايا مليحة، كيبتو مليحة. بسم الله، انا بدينا. اضرب خيسوس. والله احبس يا ودي. يوه قريب جهزت. ما تماركيش الروح كبر. اوف يا لحاق. يا خيسوس. صح يا هرنانديز، مش الاول تاعو assist. زيد كمل زيد. اوه يضرب ياسر. روح يا خيسوس. خيسوس. كل جيفة ميسي، كل جيفة. اي كنت حنباصيها له بعد غلق له. ايوي هادي هي. روح صح مولر، شيكور مولر، الله شيكور. صح مولر هايل يا هاي التكتيكة مليحة. عطاك تاكل الخبز مولر. شوف شوف شوف. فو على مولا بصح ميسي تيري ب la gauche، قلت لك انا تيري ب la droite. وعلى مولاك خرجوا سلام هذا مولا يا اوكي تا حبيبنا واقيلا واقيلا كيتا كيتا game plan. شوف التكتيكة تاعو السيد، جدك الميلون دايره يحب يموت على الميلون يا اخو. تبلف عنده équipe مليحة مليحة مليحة، أما كون على بيها position ماشي مليحة في هاد eFootball. Position تلعب position هي مهطوك كاش. ها برونو مليح. يا مستيال نسيت بالون ولا شنو؟ روتي دوك يروتي يا بغير يروتي هذا. شوف شوف كان دخلت هادي نطفيها دوك. هاي اخبط واحدة لداخل، شا ضربت في راسو والله هادي ما مو لداخل، ضربت فيه راسو زعما ضربت فيه راس ال défenseur. تبلوكي اش تبلوكي؟ راسك تاعك يا الحمار. شو انا طحان هادي حمرا، هادي طبقة يخرج طبق صفرة، هادي صفرة. دوق الحمار لاربيت هذا ما يمشي يشوف. هادي ماشي حمرا ليك ضربو من اللور direct يا خالد جو. ان شاء الله برك ما يكونش هاك شي خرج يتزغد ال gardien برك، الله برك ما يكونش هاك بليسا ولي طحان. خلي زعما تخليه تما ديرها خرا مو يخرج بحمرا راني ناقص بجوه. ديك الجو داك المنطق داك الخرا راه واحد خرا. يا خيسوس ماركي. وين كتيري ما فهمتش انا كيفاش اخيرا يعني. ها ايه نعيط لك، عاش عطيتها قبيلة خاش انت حمار. يا خيسوس باقي يرحم باب. حبشي يجوز بالون صح يا خيسوس. ولا روح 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 خيسوس. هاي ليفاندوسكي. روح هيا نيمار، هيا نيمار. الراسة تاعك كاع يا نيمار يا الحمار وحدك. نوض يا حق ربي ماليه. هاي مليك يط. ما تصفرش، ما تاكلكش وتصفر. حمار هذا ليفاندوسكي بغل خرا. خلاص خاوتي كيما شفتو معانا ما نكملهاش الحلقة، ما قدرتش. دوك نولي نقطع في حوايجي والصوالح هادو ما نحبش انا نروح ليهم. كيما شفتو معانا خاوتنا نكملوها الخطرة الجاية ان شاء الله. عندنا 4 نقاطي هما نلمو 9 باش نتكالي فيها. تسمى قعدنا واحد 5 نقاطي هكذاك وقعدنا واحد 6 اليوم، تسمى نقدروا نديرو فيها خير. والسلام عليكم.